السلام عليكم. هذا الفيديو غادي نشوفوا فيه واحد اكزامان نورمال تاع 2018 في الكونطا دي سوسيتي. اول حاجه عندنا كيسيون دو كور. Quelle est la fonction du compte report à nouveau sur le débiteur au créditeur. Donc le report à nouveau كيف كنا شفنا في الاخر في لابارتي نتاع الاخر لافيكتاسيون دي ريزولتا. فاش كتخرج لنا الديفيدوند انيتار بالفاصله يعني بالفيرغيل ما كنديستريبيوش ديك الفيرغيل، هذيك هي اللي كندخلوها في الريبور انوفو. دونك يعني فونكسيون ديالو هي بور اغوندي لي كالكول، وكتكون عاوتاني في واحد دوزيام بوسيبيليتي انها واحد كاين دي كال اللي كتلقى لونتربريز امبوسيبيليتي نتاع ديستريبيي لي ديفيدوند اكثر فاش كتكون مازال ما دارت لامورتيسمون تاع الفري دو كونستيتيسيون. دونك هذاك كيما نقولوا ديك لي ديفيدوند كديرهم في الريبور انوفو. دونك هادو هما الكيسيون الاولى. غادي نشوفوا الكيسيون يعني لي كالكول. عندنا ليكزercice 1. عندنا في ليكزercice 1 لا سوسيتي مارينا سوسيتي انونيم constituée le 1/5 2016 avec un capital de 4 millions de dirhams divisé en 40 000 actions de 100 dirhams. دونك عندنا واحد الاخر الكابيتال ديالها هو 4 مليون، عندها 40,000 actions de 100 dirhams l'action. Les apports consistants en عندها les apports comme suit. L'apport en nature sous forme يعني en nature اللي كيكونوا بحال كماتيريال ولا تيران ولا، وعندنا عاوتاني اون نيميرير هما en argent. دونك عندنا d'un immeuble de 1 million 200 dirhams، مليون و200 درهم دون تيران ب 400,000. هاد مليون و200,000 درهم فيها واحد التيران نتاع الاخر نتاع 400,000 درهم غروفي دون ديت دو 300,000 درهم اوبخي دو لا بنك بوبيلار، دايره بواحد بواحد الكريدي نتاع اوبخي دو لا بنك بوبيلار. دونك لانفورماسيون الزاوجه في الاخر عندنا راه يطلع لي زابور. عندنا واحد الفون كوميرسيال دو 600,000 درهم غروفي دون ديت دو 200,000 درهم اوبخي دو لا بي ام سي او. وعندنا لي زابور نيميرير عندنا فيهم 2,700,000 درهم. وعندنا كوم انفورماسيون لابور ناتير il est libéré immédiatement en totalité. ديما لابور ناتير كنجيبوهم اون توتاليتي في لا كونستيتيسيون. ما تقدرش تجيب ماتيريال شويه من الماتيريال وتولي تجيب من بعد واحد شويه منه، كتجيب في لا توتاليتي في لا كونستيتيسيون. عندك immédiatement في لا كونستيتيسيون جبنا لي زابور ناتير او لي زابور نيميرير. لي زابور نيميرير هما اللي تقدر تكون فيهم الاخر ليبراسيون بارسيال. ليبراسيون بارسيال سا فو دير في لا كونستيتيسيون ما غاتجيب ديك لا توتاليتي. مثلا هنا 2,700,000 درهم ما تجيبها كامله، الاكثريه كتجيب غير 25% اللي هو مينيموم ليغال في لا كونستيتيسيون. دونك لي زابور نيميرير سون ليبرés de 1/4 à la souscription par versement en banque. Les frais de constitution sont à hauteur de 12,000 dirhams réglés par chèque bancaire. Le 36, un conseil d'administration procède l'appel du deuxième quart dans un délai. Donc هذوك الانفورماسيون اللي غادي نوصلوا لها غادي الاخر. دونك كوم في ليكزيرسيس شنو طالب منا présenter un tableau faisant ressortir distinctement les apports purs et simples et les apports à titre onéreux. Donc غادي نديروا واحد الطابلو اللي غادي نفرقوا فيه les apports purs et simples ou les apports à titre onéreux، وعندنا passer ces écritures au journal de la société. Donc c'est bon غادي نبداو في الخدمه نتاع ليكزيرسيس الاول. غادي نجيو هنا في الاخر شحال عندنا نتاع الاخر لي زابور اون ناتير. عندنا فيهم 1,800,000 درهم نتاع من الاخر هي توتاليتي نتاع هاد الزوج. عندنا فيها 1,200,000 درهم نتاع ليموبل، يعني ليموبل راه توتاليتي نتاعو 1,200,000 درهم. وعندنا واحد فون كوميرسيال نتاع 600,000 درهم. دونك كناخذوا لا توتاليتي نتاع هاد الزوج هون اللي هما ابور اون ناتير كنمشيو نديروهم تما. حنا درناهم هنايا في لابور اون ناتير. عندنا ثاني حاجه هي لابور اون نيميرير. لابور اون نيميرير قلنا هي اون ارجون. شنو كنديرو؟ كنجيبوا التوتاليتي نتاعها 2,700,000 درهم اللي عندنا هنايا ابور اون نيميرير. دابا خصنا نديرو الديستانكسيون اونتر ابور بيور اي سامبل اي ابور ا تيتر اونيرو. لابور بيور اي سامبل فاش كتكون يعني لا ديفيرونس في هاد الزوج كيكون غير اون ناتير. هما اللي كتكون تقدر تجيب واحد الماتيريال وجايبه مثلا مخلص واحد لابارتي منو بالكريدي، ولا هو كامل جايبو بالكريدي. دونك شنو كنديرو هنايا لابارتي اللي ما داخلش فيها الكريدي وهذه لابارتي اللي فيها الكريدي. دونك هاد 1,300,000 شنو فيها؟ عندنا هنايا دا ايموبل 2,200,000 درهم غروفي اللي هي فيها حتى التيران
غروفي ديت دو 300,000 درهم. دونك هاد 1,200,000 درهم نقصوا منها 300,000 درهم اللي هو لابارتي نتاع الكريدي، هيا تحال تبقى لك 900,000 درهم. وغادي نجيو عاوتاني لابور الناتور الزاوج اللي هو فون كوميرسيال غروفي ديت دو 200,000 دو درهم auprès de la BMCE. دونك 600,000 موان 200,000 تبقى لك 400,000. 400,000 بليس 900,000 اللي عندك هنايا هي شحال؟ هي 1,300,000 درهم. دونك فوالا هي اللي جينا درناها هنايا. بالنسبه لابور بير سامبل نتاع ابور اون نيميرير كتكون لا توتاليتي نتاعها، حيتاش انت جايب فلوسك جايبهم هاك ما جايبش ما دارش بهم شي ذات ولا. دونك و ابور اتيترو نيرو هما غادي نجمعوا التوتال نتاع دوك لي دو ديت. هيا عندنا واحد لا ديت نتاع 300,000 درهم نتاع اوبري د لا بنك بوبيلير، وعندنا هنايا الفون كوميرسيال غروفي دو 200,000 درهم auprès de la BMCE. donc 200,000 plus 300,000 غتعطيناك 500,000. دونك ها هي 500,000 اللي عندنا في ابور اتيترو نيرو. دونك الا جمعت هاد الزوج غادي تعطي لك التوتاليتي نتاعهم تاع هادي. دونك هذا هو اول حاجه، اول كيسيون حنا جاوبنا عليها نتاع الاخر ديستانكسيون entre les deux apports. دونك دابا غادي نجاوبوا على الكيسيون الزوجه اللي هي الكونطابيليزاسيون. هي عندنا هنايا باسي سي اكريتور او جورنال دو لا سوسيتي. دونك الكونطابيليزاسيون تاعها اول اكريتير كنديروها هي الاخر لابور ديك البروميس دابور ولا سبسكريبسيون دي كابيتال. شنو كنديرو في الديبي لو كونت 3461 اللي هو اسوسيي كونت دابور اون سوسيتي. شنو كنديرو فيه داكشي اللي جابوه في لا كونستيتيسيون. شنو جبناه في الاخر؟ قال لك لابور اون ناتور اون توتاليتي. هيا لابور اون ناتور اللي بغي immédiatement اون توتاليتي à la constitution de la société, où les apports en numéraire sont libérés de 1/4 à la souscription par versement en banque. Donc داكشي اللي كنديرو. شحال عندنا حنايا في الاخر في لابور اون ناتور؟ عندنا فيها 1,300,000 يعني كامله 1,300,000 جبناها في لا كونستيتيسيون بليس شحال؟ بليس 2,700,000 فوا 1/4 اللي هي جبناها في لا كونستيتيسيون. دونك هي هذيك غادي الا جمعت التوتال تاعهم بزوج غادي تعطيلك 1,975,000. وهذا الكونت نتاع 1/19 اكسيونير كابيتال سوسكري نو ابيلي هي ديك لابار لا بارتي من لي زابور نيميرير اللي مازال ما درنا لها لابيل، مازال ما قلنا لهم جيبوها، اللي هي شنو كتساوي لابور نيميرير اون توتاليتي. شحال جبنا في لا كونستيتيسيون؟ جبنا 1/4. دونك 3/4 مازال ما درنا لها لابيل. دونك غادي نجيو هاد 2,700,000 فوا 3/4 غادي تعطينا هاد المونطون تاع 2,025,000 في الاخر نديروها في الكونت تاع اكسيونير كابيتال سوسكري نو ابيلي. وفي الكابيتال سوسيال شنو كنديرو التوتاليتي نتاع هادو. الا جيت تشوف التوتاليتي نتاع هادو شحال غادي تعطيك هي هاد التوتال نتاع ابور بيغي سامبل هي 4 المليون. دونك هذا هو لي كريتير الاولى. غادي نجيو لي كريتير الزوجه. لي كريتير الزوجه هي فاش كيجيبوا ليبيغاسيون كيديروا ليبيغاسيون. في الاول درنا لابيل نتاع ليبيغاسيون نتاع باش يجيبونا دوك لي زابور، وكنديروا لي كريتير فاش كيجيبونا دوك لي زابور. شنو كنديروا فيهم دوك شنو جابونا قال لك نمشيو نشوفوا الاولى لي زابور اون ناتور. لي زابور اون ناتور شنو عندنا؟ دا ايموبل واحد ليموبل نتاع 1,200,000 دون تيران ب400,000. دونك غادي نديروا لي ديستانكسيون اونتر ايموبل و تيران. دونك داكشي اللي جينا هنايا هيا درنا عندنا تيران باتي شحال فيه 400,000 اللي هي شنو هي هاد المونطون تاع 400,000. هنايا كديرها بلا توتاليتي نتاعهم، يعني ما تنقصش منهم هاد المونطون ديال لا ديت. هاد المونطون ديال لا ديت كتنقصوا منهم غير فاش كتبغي دير ديك لا ديستانكسيون اونتر لي زابور بيغي سامبل اي اتيترو نيرو. دونك 400,000 في التيران. هذاك الشيء اللي جينا تما درنا تيران. عندنا هنايا عندنا الزوجه باتيمون اللي هي 800,000. 800,000 شنو هي هاد ليموبل ليموبل 1,200,000 موان 400,000 ديال التيران. شحال تبقى لك 800,000. 800,000 هي اللي جينا هنايا ودرناها في باتيمون. فون كوميرسيال شحال عندنا هنايا فون كوميرسيال ب 600,000. دونك داكشي اللي جينا درنا هنايا فون كوميرسيال ب 600,000. لا بنك شنو هما لي زابور اون نيميرير. شحال جبنا في لا كونستيتيسيون؟ حنا عندنا 2,700,000 لي زابور اون نيميرير، جبنا 1/4 في لا كونستيتيسيون. دونك سي بون هادو 2,700,000 غادي تضربها في 1/4 تعطيك 675,000. ها حنا كاع لي زابور درناهم هنا في الديبي. بقى لنا شنو غادي نديرو في الكريدي.
في الكريدي شنو غادي نديرو؟ غادي انيليو الكونت هذا، كنديرو كونتر باساسيون، كنديرو له كان في الديبي غادي نردوه في الكريدي باش كيتانيلا اللي هو 3461 باش بالمونطون توتال ديالو اللي هو 1,975,000. احنا جينا هنايا درنا 3461 اللي هي 1,975,000 درهم، وكيبقى لنا الكونت الزوج اللي هو امبران اوبري دي زيتا دو كريدي، هو داك الاخر. هاد شنو المونطو اللي كيكون فيه؟ هاد غروفي دون ديت دو 300,000 وهادي غروفي دون ديت دو 200,000. دونك 200,000 بليس 300,000 هما واحد الكريدي. ملي جبنا ديك لي موبل وملي جبنا داك الفون كوميرسيال راه كنا دايرين باش شريناهم ولا كنا دايرين واحد الكريدي. دونك داك الكريدي كندخلوه في الكونت ديال الكريدي اللي هو هنايا قال لك اودي هادي اوبري د لا بنك بوبيلار وهادي اوبري د بي ام سي او. هادو كيكون في لا كلاس 1 اللي هي امبران auprès des établissements de crédit. Les établissements de crédit هما هادو les banques populaires BMCE هما les banques de crédit. Donc c'est bon. داكشي اللي درنا هنايا درنا 500,000 اللي هي 300,000 بليس 200,000 ديال دوك لي دو ديت. صافي هنايا راه درنا لي كريتير الزوجه. الا جيت تشوف هنايا راني على الاخر هنا غير اي في الليبالي غير كدير سميه تاع ديك لوبيراسيون ليبراسيون. هي الليبراسيون تاع دوك لي زاكسيون اللي جبناهم و لا بارتي هي ليبراسيون دو كار اون نيميرير 10,000 اكسيون اللي هي 100 درهم على 1.4. هي اللي حطيناها في لا بنك. دونك سي بون. حنا درنا لي كريتير الزوجه. غادي نمشيو نشوفو في لي زانفورماسيون كومبليمونتير شنو طالبين منا. عندك لي فري دو كونستيتيسيون sont à hauteur de 12,000 sont réglés par chèque bancaire le 36 2018. Donc le 36 2018 شنو غادي نديرو في الديبي؟ غادي نديرو فري دو كونستيتيسيون. خلصنا واحد الفري دو كونستيتيسيون. هي فري دو كونستيتيسيون كيكون فيهم دوك الوراق باش كدير ديك الشركه شحال اللي فيها كديرها في الديبي بشحال عندنا ب 12,000 باش خلصناهم باغ بنك. دونك لا بنك كتجي عندنا في الكريدي. دونك دابا كملنا نتاع الاخر، كملنا نتاع فري دو كونستيتيسيون. غادي نمشيو نشوفو لي زانفورماسيون اللي من بعدها. دونك غادي نشوفو لانفورماسيون هادي. عندنا لو كونساي d'administration procède le 1/10/2018 à l'appel du deuxième quart et accorde un délai de 15 jours. عطاهم واحد 15 جور باش كيجيبو دوك لابور نتاعهم. دونك في لي كريتير شنو غادي نديروها؟ غادي نديرو هنايا في لو كونت في الديبي غادي نديرو لابيل تاع دوزيام كار. لابيل تاع دوزيام كار شنو كنديرو فيها؟ كنديرو في الديبي 34 62 34 62 34 62 اللي هي اكسيونيل كابيتال souscrit appelé non versé. يعني درنا لابيل نتاعو مازال ما دارولو الفيرسمون، مازال ما جابوه لي زاكسيونير. شحال كنديرو فيها؟ كنديرو 675,000 درهم اللي هي شنو؟ اللي هي 1/4 من لابور او نيميرير. هي كيف قلنا كيف شفنا هنايا ها هي كونساي دادمينستراسيون لابيل دو دوزيام كار. كل كار كنديرو لها لابيل ولا كنديرو ليبراسيون تاعها كتكون 1/4 من كابيتال او نيميرير من لي زابور او نيميرير. دونك سي بون. هيا عندنا هنا 2,700,000 غادي نضربوها في 1/4 تعطينا 675,000 هي اللي غادي نديروها هنايا في الديبي. وفي الكريدي شنو غادي نديرو؟ في الكريدي غادي نديرو 11 19 اللي هي اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي اللي هي شنو غادي نديرو؟ غادي انيليو واحد لابارتي من هذه اللي كانت عندنا هنايا. ها هي في 11 19 كانت عندنا في الديبي. غادي نبقاو كل ما درنا لابيل نتاع شي نتاع واحد لو كار من لي زابور او نيميرير غادي نانيليوها نديروها في الكريدي باش كتانيلا اي كونط. حنا عندنا في كونطابيليتي داك برانسيب تاع كونتر باساسيون اي حاجه كتبغي تانيليها كتعكسها كتكون في الديبي كتردها في الكريدي باش كتانيلي داك المونطو. دونك داكشي اللي درنا حنا غادي نانيليو واحد الانكار منها اللي هي 675,000 درهم اللي هي 1/4 من لي كابيتال من لي زابور او نيميرير. دونك داكشي هذه هي نتاع لي كريتير. وهنا في الاخر في لانتيتيلي كنديرو الاخر في ليبالي كنديرو ابل دو دوزيام كار اللي هي شحال لي زابور او نيميرير فوا 1/4. شنو اللي كنديرو لي كريتير اللي من موراها كيف قالوا لنا هنايا؟ هيا قالوا لنا tous les actionnaires ont favorablement répondu à l'appel et les versements ont été effectués en banque. donc كاع لي زاكسيونير راهم جابوا دوك الفلوس في الوقت ديالها. دونك الوقت ديالها فوقاش؟ دونك هنا فوقاش دار لهم لابيل في واحد في لو انديس قال لهم ابري 15 جور غادي يديروا داك لابيل. دونك غادي نجيو نديرو هنايا لو 15 10 شنو غادي نديرو لا بنك حيتاش راهم صافي دابا راهم داروا ليبراسيون افي دو كريدي. صافي دير راهم جابوا لنا ديك لابار نتاعهم دوزيام كارت تاعهم.
غادي نديروها في لابونك هنايا اللي مانا كونت اللي هو 675,000 اللي هي 1/4 من لي زابور نيميرير. وفي الكريدي شنو غادي نديرو؟ هاد الكونت اللي كنا درنا هنايا نتاع 34 غادي نردوه في الكريدي باش غادي نانيليوه باش الاخر كنديرو الكونتر باساسيون باش كنانيليو داك لو كونت. دونك هنايا هادي لو كا نتاع الاخر نتاع لي زاكسيونير راهم جابوا المونطون كامل، يعني فاش دار لابيل دو دوزيام كار كاملين جابوا المونطو ديالهم في ديك لا دات. جو بونس غادي نحبس هنايا، و ليكزيرسيس الزاوج اللي في نفس ليكزامان غادي نديرو فيديو زاوج باش ما يجيش طويل هذا. السلام عليكم.